بس لا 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 مستعد بتروح كده ولا مستعد بتروح ايوه ها لا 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 يا ساتر ايوه انت ولا لا انا ما هاجي تيجي تيجي لا بس لا مين تمام بعد اديت لا بتروح كده كمان بس ان شاء الله انت بتروح بعدين يعني مش واحد كل واحد يجي يضبط على مزيد بس معي ما شيء كذا شيء ما تصير يعني قاعد احاول اهل شيء انت عارف انت الناس عربيه بس انا ما ادري يعني يلا شوف بعدين